السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بعدا بخير وعلى خير. اليوم كيف تتشوفوا فيديو غادي يكون واحد ال vlog هكا خفيف. مشيت لهنا لاسواق السلام حدايا، كيف تتعرفوا العروض ديال رمضان ما بقى ليه والو ان شاء الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو يا ربي. ايوا كيف تتعرفوا جميع المتاجر والمحلات كلشي كيدير عروض وهميزات كيف كنقولوا في الاواني خصوصا، حيت عارفين الناس كيبغيو يتولوا الطبيله ديال رمضان باش يستضيفوا الضيوف ديالهم اولا ليهم حتى هما نيت، علاش لا، باش حتى حنا نحسوا بالاجواء ديال رمضان مختلفة على الايام العادية. كيف تتشوفوا الجو كان زوين، كانت شميشه واخا كان شوية ديال الريح، ومشيت هكا على رجلي حيت قريب لي اسواق السلام ما بعيدش بزاف. وصافي وصورت لكم هكا شوية من العروض اللي هما حاطين خصوصا في الاواني، وهما اللي ركزت عليهم اكثر حيت عارفه الناس هادشي اللي كيبغيو اغلبية ديال البنات وديال العيالات. وحاولت اني نشد لكم شوية الاثمنه، مهم الا ما بانوش لكم راه ما حاولتش مع الدنيا عامرة، يعني غير المقتطفات اللي قدرت ناخذ. ايوا نتمنى ال vlog ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا خديتوا فكرة على المنتوجات اللي حاطين، اللي قريب ليها تمشي تشري شي حاجة الا عجبتها. وكنتمنى la vidéo تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل. وما تنساوش انكم اكيد دعموني باللايكات ديالكم و les commentaires زوينين، وخليتكم على خير حتى نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.